لما حد بيواجه خسارة أو بيضيع فرصة بنقوله معلش مش آخر الدنيا. في الإنجليش there are other fish in the sea، بمعنى لسه في سمك تاني في البحر. There are other fish in the sea. There are other fish in the sea. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. لما تعبر عن رأيك في قضية معينة بطريقة حازمة يبقى بتاخد موقف. في الإنجليش take a stand، بمعنى تاخد وقفة ضد الظلم. Gotta take a stand against him. I'm gonna take a stand. It's time we take a stand against these injustices that have plagued our community. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. لما حاجة تحصل في الوقت المناسب بنقول عليها جت في وقتها. في الإنجليش perfect timing، بمعنى توقيت ممتاز. Hey, Perfect timing. Oh, perfect timing. Perfect timing. Perfect timing. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. اللي بيسمع الكلام بعدم اهتمامه كأنه ما سمعهوش يبقى بيسمع من هنا ويخرج من هنا. في الإنجليش in one ear out the other، بمعنى داخل من ودن وخارج من التانية. But no, it's just in one ear, out the other. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. الحياة أخد وعطا، بالإنجليش give and take، بمعنى هات وخد. But there's got to be a sense of give and take between you and, you know. There was much spirited discussion in an atmosphere of frank give and take. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. لما تتجنب الكلام في الموضوع الأساسي وتدخل في حوارات فرعية بنقولك ما تلفش وتدور. في الإنجليش don't beat around the bush، وده لأن الصيادين كانوا بيضربوا حوالين الشجيرات علشان يشتتوا الطيور. Don't beat around the bush. So what happened to you? Wow, you don't beat around the bush. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. لما تعلم حد ويبهرك بشطارته بتقوله التلميذ تفوق على أستاذه. في الإنجليش the student becomes the master، يعني الطالب أصبح معلم. The student becomes the master. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. لما نكون عايزين نخفف الضغط عن حد بنقوله ما تشيلش هم. في الإنجليش don't sweat it، بمعنى لا تتعرق، وده تعبير مجازي عن القلق. Maybe. Don't sweat it. Don't sweat it, it'll come. Merry Christmas. Same to you. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. كل صعب بيكون بعده سهل بإذن الله، لأن إن مع العسر يسرا. بالإنجليش every cloud has a silver lining، بمعنى كل غيمة بتكون مبطنة بالفضة، وده لأن بعد كل غيوم بتشرق الشمس. Every cloud has a silver lining. Every cloud has a silver lining. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. لما يكون الحدث قرب يحصل بنقول عليه على الأبواب. في الإنجليش around the corner، بمعنى قاب قوسين أو أدنى. رمضان is around the corner، كل سنة وانتم طيبين. D-Day planning is around the corner. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس.